الشاعر الجميل الزجاج الكبير محمد سرور. لا لا انا اسكتي بجمعها بس عشان تنجح عشان جمال هو اللي يستحق بس استاذ سرور بتقول لك مش هصورك ثانية طول عمري طيب وعشري طول عمري طيب وعشري وبحب اصحاب الادب ضمينا نسليم العشري لصالون رضا ابو شهر محمود عايز يسمع حاجة هقولها له عشان يعني مش عارف هيبقى صارم عليه سمعت طول عمري عايش بالحلال وبعد كده اقول حاجة تانية طول عمري عايش بالحلال ماليش دعوة طول عمري عايش بالحلال والعمر يوم مرة حديد لكن مرات أم العيال واخداني على بحر الغويط عايزاني أبيع راحة الضمير وبيع معاها زمتي وكون منافق للامير وقاطع علشان لقمتي وتقول لي شوف غيرك سبب اما انت لسه في مكانك اركب حصانك في السبق وضيف بخيلك على لهانك للدنيا فيها القرش سيد والكلمه هي كلمته وعشان تعيش لازم تسيد تسبق الدنيا فيها القرش سيد والكلمة هي كلمته وعشان تعيش لازم تسيد لا هي لا كده يعني الدنيا فيها القرش سيد والكلمة هي كلمته وعشان تعيش لازم تسيد تسبق بأحلام خطوته قلت لها يا مراتع قلي وانت بنصيبك في الحياة عن نعمة ليه تتبطلي أرزاق مقسمها الإله قالت لي طول عمرك كده هتموت وهتعيش زي أبوك الفقر عندك ببدلة والطيبة منه بيحبسوك راح يعمل إيه الكام جنيه اللي بتاخدهم كل شهر هيكفوا إيه ولا إيه حياتي معاك والله قلت لها إهمال سيجارة ده مش كلامك يا حياتي عملت نفسي معنطرة ريحة الطبيب ده في حياتي ده بقالنا على الحال ده شهور وكل ما ارجع لو يا موزك فني النكد عندك بحور ومشمره وفارده نفوسك انا قبل ما اتهور عليكي او حتى اقول كلمه تهينك هسيب لك البيت بين ايديكي واللي في ضميرك راح يزينك ناجت عليا بعينه صوتها وقالت على فين يا ابو البنات ما وعدش في دنيا لو تفوتها يقطع لسان انسان اللي فات معرفش ايه بس جرالي زن الجنان ليه العجب الست برت اللي ابالي الله يجازيها كانت سبب قعدت تقويني عليك وتقول لي ابصر ايه وليه قالت في قلب النار عليك معرفش ساعتها حصل لي ايه قلت لها في الدنيا البشر فيها اللي قلبه مش نضيف زي الوباء مرض انتشر وفيها برضه اللي شريف وانا مش راح اعتب على الجيران لكن لابد اعتب عليكي لو جاتلك الريح سد البيبان وغمضي عنها عينيكي لحسن رياح الحق كبير لحسن رياح الحق كبير لا مش هتسلمي لحسن رياح الحق كبير بتتكوي ما بين نيرانها بتموت الخير والضمير ومش فاكر الباقي واللي قلت لهم في الاخر يا رب عبدك بينا ليك انت اللي عالم بالنوايا واحد احد ولا ليك شريك ارحمنا يا رب من الرزايا ارحمنا يا رب من الرزايا